جماعة الجمبزة والسايبات والتاكسيات واللي يخافون على نظافة سيارتهم، تعالوا باعوا لي هالمكنسة الكهربائية اللي جبت لكم اياها، باوع لي الاداء مالتها، باوع باوع، شوف شوف شوف، فد شيء عملاق، باوع باوع، تسحب لك الارضية كلها مو بس الوساخة، باوع باوع باوع، شوف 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 باوع. هذا شنو؟ تجيك ويا هاي القطعة، وايضا تجيك وياها فلتر احتياط، وتجيك هاي الفرشة تنظف بيها الكشنات. تعال باوع باوع، نظف بيها الكشنات، شوف شوف، فرشة مال تنظيف الكشنات. ايضا يجي وياها شنو؟ يجي وياها، تعال تعال مصور حول لي منك، يجي وياها هذا الخرطوم تطواله حتى تنظف الاماكن الضيقه. مثلا هاي، تعال باوع باوع، شوف بس، شوف لي الاداء، شوف زين. هسه تعال خلينا نحول على غير مكان، تعال منها، تعال وراي وراي وراي، تعال تعال. عاجبك تنظف الشوته مال المحرك؟ تعال باوع باوع، شوف بعد تنظيف، تروح تنظف حتى السلندرات، تروح تنظف جوا جوا، تطب جوا بالمحرك، باوع كل مكان تقدر تفوته، فشي كلش عملاق. تنظف لك حتى هنا جو الكشن الطب تنظف لك اياه، باوع توصل لكل مكان ضيق موجود بالسيارة. تعال باوع ال wire مالتها ايش طوله؟ ال wire مالتها 5 امتار، اقدر انظف بيها الصندوق. تعال باوع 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 هنا، باوع شوف، انظف فيها الصندوق والبنيد وافتر دار مدار السيارة، 5 امتار الطول مالته. طبعا هاي تنظيفها كلش بسيط، بس تفتح هذا من هنا، طلع الفلتر، وهاي تغسلها وترجع هنا. تقدرون تطلبوها هسه، والتوصيل متوفر عندنا الى كل محافظات العراق.